عم مصطفى داير لي شاي. عم مصطفى، عم مصطفى، عم مصطفى، عم مصطفى، عم مصطفى. يا اخواني ماله يا ربي سجمي. عم مصطفى، عم مصطفى، امير. اي. حصل. في شنو؟ مالك؟ عم مصطفى. ماله؟ عم مصطفى شكله مات. مشيت اقول له اديني شاي، لا بجور يد لا كراع. يكون السكري. ما عارفه. لا حول ولا قوة امشي الا شوفه. بالله. والله مات. ما شكله اخذت مات. وصية؟ ما عارفه والله. انا اخذت شكله عنده مات. قروش. ما بعرفه. واي. سوا. الليلة واي. سوا. واي ساره يا بنات يا نسوان، عم مصطفى مات. واي. شنو عمل؟ لا حول ولا قوة الا بالله. في شنو؟ مصطفى. شنو يا جماعة؟ فاتح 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 فاتح. دقيقة دقيقة يا اخوان، انا عندي خبره في الحاجات دي، عندي خبره انا. يا دقيقة محمد. ظاهر دقيقة دقيقة، عندي خبره انا. كوما بتاع السكري. ما؟ ما توفى توفى. المرحوم ما كان عنده سكري. لا يا اخي. هاي طوال طوال الزول ده نيدان، طب والله نيدان كله كله. فاتح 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 فاتح. لا حول ولا قدر ما كلمناه يجي له طحنيه، يشيل من الطحنيه طوال يسوي. جاي جاي جاي. انا والله الله يرحمه الصباح جيت شفت وشه اصفار كده. هاي عيونه ذاته كان كده ما ياها. اخوانا نفس الموتة بتاعت ابوه حكى لي. بالله؟ قال لي ابوي جا من الخلا رقد كده في العنقريب رقد دقيناه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. طوال قاعد يلهط يلهط طوال، يقول لك اللعب السردين مدتها منتهية ولا شيء. والله الزول ده غايته بس. السكري بس كوما السكري. طيب نكلمه عنده اخته مش دريه ولا شو كان؟ اخته شنو يا بنته اقصد اخته؟ بنته. اخته محاربة بالزمن الطويل يا اخو وقاطعها دي. ما عنده اهل هنا ذاته. محاربة بنته؟ اخته اخته مقاطعها دي. ده ما موضوع طويل، موضوع ورثه كده وهناك كده. ضربوا في الورثة الله يرحمه. والله يا اخوان الزول ده- اخوان اخوان اذكروا محاسن موتاكم. ضربوا ورثتهم كلها؟ الورثة ما هو ولد واحد وهم بنات اربعة. آه. المزرعة اظن عندهم مزرعة وبيت وهناي يعني غاية الله يرحمه ما دارين نتكلم غاية ولا المرحوم. والله الشغلانة فيها تزوير وهنا الله- استغفر الله العظيم. العظيم غايته. الله يرحمه يا غايته. كلام في الميت ما كويس يا جماعة. يا أخوان. لكن بس غايته. اهله في البلد طيب بلدهم. ما عنده زول مقطوع من شجرة يا اخي. شفتوا يوم زول بالغلط في زول جاو هنا في زول زاره. الله يرحمه ما عنده حبيب. ما عنده حبيب ولا عنده قريب. هو قام فات يعني مرق من بدري وجا قعد هنا ده. لا حول. عنده ولد لكن ذكر الولد ايوه الولد ده اللي هو قام قال لي انا طردته، قال لي طردته بيجي بالليل متاخر، قال لي بيجي متاخر شديد جدا وبيجي وقاعد يسوي له في البنجس. دق له في بنجس وهناك قال لي طردته طوال. حتى ولده جناه وطرده؟ لا هم طردوا قام قال جيته بالليل ما عجبه. يا اخوان الله يرحمه كان صعب صعب والله، تعامله ذاته صعب والله. هاي يا جماعة طيب هسه نحن نتصرف كيف؟ خلاص كان نشوف مثلا تليفون، مثلا نشوف اخر مكالمة مثلا عامل له صدق رقم سري. طيب نحن هسه نجيب شهادة الوفاة من اللجنة ونوديه المستشفى ونتصرف كيف؟ والله يا اخي دي قصة ذاتها عجيبة خلاص. خليه كان وديته وعملته هنا اسمه ده المستشفى دي وهناك يشوفوا. يا اخي مستشفى شنو يا اخي؟ انا ما فاضي لي مستشفى ولا اللجنة الشعبية يجي شهادة الوفاة وبعدين نستره يا اخي السترة واجبه. انا والله غاية الزول ده ذكر وفاه ابوي أي. قاطعني ولا جا ونحن وقفنا هنا انا واخواتي كورك وقاعد عم يا زول خليك خير يا من الله. اخوان الله يرحمه يا اخي. يا ناس يا ناس يا ناس ده ما وقته والله يا اخوان. يا اخوان نحن يعني ده ما وقته. نحن نبقى في نحل نستره لا يا في أخي، الأول. نستره يا أخي. بعدين البقالة دي يا جماعة لازم نعمل لها جري. وانا لانه في الحقيقة انا كنت ممسكه قروش وداير منه قروش. وانا ما تعرفها اللي عنده قروش لا ما كمان ده حق يعني الحق حق يعني احنا نجري البقالة دي ونشوف الدفتر بتاع الديون. دفتر ديون لشنو؟ يعني اذا داير من زول حاجة. يا ما ماتوا خلاص ما لا ماتوا. اخوانا كمان انا داير منه قروش. لا ما حكاية الدفتر دي كده خلوها يعني الدفتر ده ما في له خليها كيف عشان انت داير منه قروش؟ منو ده؟ منو ده؟ انت اسمك مكتوب هنا 50 مرة انا شفته. لا انا غايته داير منه قروش لو ظهر ورثه بديها له. لا يا اخي كمان انا هنا ما في ناس دايرين منه قروش نجيبها من وين؟ والله اخوانا هو صح انتم يعني كلامكم الحق حق يعني، لكن كمان يعني اكراما له يعني مشان يعني يا اخي لكن هو ما ادى فرصة لزول عشان يكرمه، هو ما ادى فرصة عشان الناس تكرمه. كمان يا اخي اذكر حسنات موتاكم يا جماعة. هاي الله يرحمه. ما سمح يا جماعة. الله يرحمه. ما سمح الله يرحمه ويغفر له يا اخي. يا عوض يا عوض يا اخي نحن والله عارفين انه صح هاي هم عملتوا مع الناس زفت وهو الكعب وما بيتعاملوا، لكن يا اخواننا يعني ده وقت يعني هو البقالة دي حقته ولا حقت مرته اللي ماتت دي؟ حقت مرته، انا سمعت الكلام ده، البقالة حقت مرته ومصبت فيها زاقت بالمناسبة. يا اخي لا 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 ما يا اخوانا هوي هوي. انا سمعت تحت تحت. البقالة دي لا حقت مرته ولا حقت البقالة حقت واحد اسمه محمد زين. محمد زين ده هو قام سافر برا وقام قال له يا اخي جرد له اللي نايم وكان شغال معاه. ولا لا لا لا، طيب البقالة دي حقت مرته، انا سمعت الكلام ده. لا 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 يا اخوانا. والله لا، حقت لا، مرته عم حسين بتطبق قال فيها لي قال انا مشيت وخليت له حسابه وخليت له الباقي محمد زين ده ما من اهل مرته يا اخي، هو اصلا وهب البغاله للمرأة. يعني محمد زين ده اصلا من اهل مرته. طلع مرته قتلها شنو؟ ما مغصتها على البقالة ذاتها. بالله؟ والله مرته دي ماتت ممغوسه مغصه في البقالة دي طلع والله منها. يا اخوي انتوا نحن ما نشوف نايس من ده ولده ما نشوفه وين؟ ولده قال طارد يا طافش اخوانا. طرده طرده. خلونا في الميت. لا، لا. خلونا في الميت يا اخوانا، برضه خلاص بعد شوف الحاصل شنو يا جماعة. الله يرحمه يا اخي. الفاتحة الفاتحة، طيب ادوا الفاتحة. اسمع ما نستر يا جماعة، شوفوا لكم حاجة نغطيه يا اخي. اسمع، يا اخي حقه يعني. شوفوا لنا توبه يا اخي، شوفوا لنا. لا ما كان ندخله في الميت نغسله. ايوه كمان دارين الغسل يا اخي. ده نغسله ولا برد يعني. انا واقف في بيتنا. هاي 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 بنات هاي. يا اخوانا جايز جايز، استغفر يا اخوانا استغفر. مدني مدني اللي بعد ما نستر وبعدين نبقى زي ما دايرين. البيت ده ملحوق يا اخوانا. ملحوق. ماشي ماشي منه كده وين. انا دارين الغسل نشوف يا عوض قال لي يعني ريحة. ممكن في بيتنا نودينا. لا لا يا زلمة، في بيتنا ما عندنا في الجو والله. انا كنا عاوز نغسل وين يا اخوانا؟ ودوا الجامع، ودوا الجامع، لا حول ولا قوة الا بالله. اخوانا الناس يا اخوانا ما ده مواقف عكاز يا اخي. اجيب ريحه. ودوا الجامع ولا ودوا في الجو. يا اخي ده مواقف عكاز يا عوض يا اخي. ما عكاس، لكن يا عمك ده ذاته والله بس استغفر الله استغفر العظيم. الله من حقه يا اخي. الله يا أخي، يستغفر طبعا الله نذكر هذا موضوعكم يا أخي. عذبنا بإيجار بيته ده عذاب. لكن ما في زول كلمة يا جماعة قال له في وصية، انا كان ممسك قروش. والله يا اخي غايته انا ما غايته حكاية القروش دي بعيد منها والله، انا ما اصلا ما قاعد اتعامل مع. بصلي معه هنا، بصلي معه في المحل، ما يوم واحد ما قال لي داير من القروش. ده سعر توبه جديد. استروا. خلاص كلمناه ونجيبوا الريح ونجيبوا الحاجات. لا اصل البارود وين؟ البارود ما البارود. كده نغطي لحد ما نجيب البارود ما يا أخي. تبكي انت يا أخي، ما تبكي، تبكي ذلك يبقى لنا. الله يمكن عصاك تاج، يمكن عصاك تاج. لا لا ما هسي يا اخي بعد البارود يا بعد نقول بسم يا الله. اخي ماسي ماسي. غطي لك وراه دي. وراه طويلة يا اخي كده. براز ما التوب ده ما الشرف. والله انا قاعد نجيب لنا توب نفر هنا ده كده ونسوي نبرده قبل هنا في الشارع؟ انا اعمل شنو يا اخوان عوضه كمان. ودوا الجامع. يا جماعة والله الموت حار خلاص. الموت حار. انت جربته ولا شنو الموت؟ ما جربت لكن بعرف الموت، الموت حار يا جماعة والله. حلة ناس. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ودوا الجامع بس يا زول. نجيب زول يبرد ذاته ولا احنا ما عندنا خبره. برد يعني شنو؟ يغسلوه. اسمع ده مش جرس المرحوم ذاته، جرس صغير كده. هاي بيكون هنا. نغمة هاي تعال شديد. ما في جيبه، كم في جيبه. عندك انت امير ولا شنو؟ عارف تدخل في جيبي شنو؟ لحقتوا تشلعوه؟ لا لا يا اخي. رد رد. الو قروش جات؟ انا ما مصطفى. جيبوا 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 كفن. دقيقة برجع لك. مقطوع أنا يا مقاطيع يا ما عندكم أهل. في ذمتكم دي حلة حتى ولا غضب والدين؟ قال شنو طرد بنته؟ طردتها؟ بس ما دفعوا حق الإيجار هو راجل البيت الماجرنه مني 5 شهور ما دفعوا، خليهم يقعدوا. طرد بنته ولد بتاع بنقز يا اخر الليل تناي. والله العظيم شفتوا الدفتر اللي بتنضموا فيه ده ادفعكم له على داير الملين. بالله عليك الله شوف ديل يعني دايرين تاكلوني انا حي عديل كده وتشيلوا بغالتي. وقال لكم منو البغاله حقت المرة يمرمروكم في الشوك ان شاء الله بركة سيدي والهي. وده كله هين. المرة ست التوب ده كم مرة خلاها تيجي تقول لي عم مصطفى اديني توبي. حلة ناس.